يا مساء الخير ويا مساء الهلا بكل متابعيني بقناتي يوميات مرقة، وطبعا قناتي العزيزة بداياتي كلها بيها، ويعني ما اعرف شو لكم، احبها بس شو اسوي، تعرفون المشكلة ولحد الان ما الها حل، بس ما اقدر اعبركم، وبين فترة وفترة انزلكم مقتطفات، وادعوا لي ان شاء الله يعني تتصلح وارجع لها، اكيد ارجع لها. مثل ما تشوفون حبايب قلبي، هاي المقتطفات او هاي اللي جاي تشوفوها اللقطات البسيطة، انا كلها متواصلة بيها بقناتي رغد ام رقاوي، اغلبكم يعرفها او كلكم يعني صار تقريبا، بس اني انشر لكم لان هاي قناتي جاي يجيها متابعين جدد، وبنفس الوقت هواي من متابعين يوميات مرقاوي ما يعرفون، اللي نقرا يعني بالتعليقات هي هاي مال هاي القناة يوميات مرقاوي، كاتبين وينك ليش غايبة علينا؟ لا بنات انا ما غايبة، دائما اكرر لكم واعيد لكم اني موجودة بقناتي الثانية رغد مرقاوي، وما عندي غيرهن اي حسابات، يعني كان قلت لكم بس يوميات مرقاوي بيها مشكلة، رحت سويت رغد مرقاوي لعيونكم، خاف تنسد هاي، يعني خاف يعني لا سامح الله، لان كثرة اسئلتكم خاف عندك حسابات هاي. لا بنات ما عندي اي حساب يعني اسوي اقول لكم بي، عندي على الانستغرام دائما اثبته لكم، وتعالوا لهناك وشاركوني بيومياتي البسيطة، ان شاء الله يا رب تعجبكم. يوميات عادية كأي ام بيت قاعدة ببيتها بيتوتية، تنظف تخبز تكنس تطلع تصور، هاي تحب التشكشك بموبايلها، ويا أطفالي طبعا، وإن شاء الله يا ربي نستمتع ونستفاد سوية. وبالنسبة للخياطة همين أبدي أنزلكم يعني فترة وأرجع أنزل لمحبين الخياطة. وحبايب قلبي كل هاي المقتطفات يعني اللي جاي أنزلها لكم تفيدني بشغلة، إنه اللي ما يدري عندي قناة وما يدري متواصلة على اليوتيوب راح يدري ويجيني القناة الثانية، دائما كل ما أنزل مقتطفات يجوني متابعين. فأتمنى منكم إذا شفتوا هاي المقتطفات إنه تجون القناة الثانية وتشاركوني بيومياتي البسيطة، وأكيد أكيد ما أنساكم، يعني بين فترة وفترة راح أظل متواصلة وأنزل لكم، لأن أنتو الأساس يعني اللي صعدتوني وصعدتوا قناتي وخليتوا أكثر الناس اللي تعرفني، فيعني أكيد ما أعبركم، وأكيد أسوي لكم فيديو وأنبهكم بين فترة وفترة للي ما شاف القبلة مثلا، حتى شنو تجون لهذيك قناتي إذا تحبون تتابعوني. وبالنسبة لقناتي يوميات مرقاوي تجينا أسئلة ما انحلت المشكلة أو يعني ما صار لها حل، لا بنات لحد الآن مشكلتها عالقة، كان شفتوني رجعت وتفاعلت بها حتى لو بس خياطة، لأن أنا ذيك قناتي بعد ما أقدر أتركها، متابعيني ومحبيني كلها هناك صارت، والقناة كبرت بوجودكم وبوجود محبتكم وتفاعلكم وياي. إن شاء الله يا رب تنحل المشكلة ونرجع نتفاعل بالقناتين. ولهنا أنا حبايبي أتانيكم بقناتي رغد أم رقاوي، تعالوا واكتبوا لي جينات من طرف يوميات مرقاوي، تعالوا من هنا دخلوا هنا، وأهلا وسهلا بالجميع، bye bye.